إستما دايتما راهي السرف إيماننا نتبادوتين وتمازيغ راهي السرف وراون داغ الزريغ غاريميك وراكيس بدرغا ما يسيسما وران غاصة دمارغ ولا راهي ميك نتمقى غيكيس كيلن نغد النقاط على الحروف إدوا يعني يتماتنا غي سورتو يعني يوفقان يعني غماتنا يسرف كي كلو تقام داريان كلو أفغان كلو تيجا داريان الإنسان أعتبره إنسان أفغان كلو تنكرت غير دوفغان شكو الدين ولا تتلايت ولا الدين اللغة اللون وكلان ولا الأوصاف ولا الدين ولا أوال ولا أزار ولا تتحكوغنكي ولا فلا السوالخ ولا تقبيلت ولا تمازيرت أفغان إنسان كإنسان ككائن حي يا بناد يا طغوسة لي غلا يمان يطفن لي ألي شوال كيش ما يفولكين كيش ما يهرشن الكن غير ربي ما يفولكين بون أي اللي غاتني غنكي أتي ني اخترت التيني ولا إني حقا البعض إذا أنا يتمتنغ وفهمنا هادي التينيغ هذا خصني يسرف لان تغوسيوين إلا نغمات النخ رات نيغ وقع اللي نيغا شولكي ورات تلقى اللي متنين الماسك ورا سكر القناع ولا صنغي النفاق ولا صنغي التملق ولا صنغ الحزر بنادم كيسني أفغان رديس تنصرف أنا غدا رديس تنصواد أنا غدا رديس سوريخ سولي صفان ول يغوسن ول يزديقن غورت اللي تحريميت ولا إلا يزن سنخ ورقي اللي بدات تنيغ أن لا حقد لا كراهية لا عدوان لا بغض حتى نجم ولا سمو كل غريك اللي سنيغ حتى ولا سميك يزغمكي نقولو داري بدنيا وكان وغيلي تنيغ مكي إلا ما تسن إلا ما تبسن إلا ما تفهم يعني هما تنغ يسكر القناة كليسنا نكي غيغني سميرو غيغنود مينو القناة نورا وسكر الماسك ولا غيغني سمي غير مستعار أسا غينوان غيغ محمد وخزان غير مدولا غير نقول شي حتى لي فيديو نو غيسنا أزارينو ماني ديك كادما غيغ إذن أدور نستنتال أنا نستلوند اللي سنا نغدا سينيفيف شورا سنتلن ولا نستنتال تفوكت سينيفيف يعني هما تنغيان أسنفو تيفي يتفرج عماس الفيديو اللي دلوح غاي يمطل الحال شوية في تماغت ليلان غير مجاهد بالقيادة بن سيارت كان وريغ نكادك شمغ تماغت يغان تنتل حتى اللي غاسني جاوبو البنسيري دروس ما يتسنق ما سينا اللي غاسن تيجاوبي وإذا تزن في تاكان تيستيتيوين رو ندخلو مدنيش يصور في الصحراء تنزلو في تاس تقول لي روري العدد ورقصن ما فغين دروس نمدن اللي سنين ما في شغل أبلا ويلي كاني نايت الحوز واللي سنين دايت وبرز دايت الدومين إما الجول مدن وسن ما في شغل هما تنغادني اللي غيسفل لي غي إيران تايوري غانا تيشار غاسغ الفيديو واش شاتورو سيرو العقل إيران تايوري صغايلي التيلين غي سياس يحواشن لأن يحواشن كيسني غاتي لو مارك يحواشن يلو مارك اللي أنا مارك الرئيس كيس إمدياتا كيس أماكن كيس تيغوسيوين اللي نتلنين ما يتني تيويت تومليل تيويت تاسكان توكر تغين تسكرت ياد لي غين وهو اللي كيكون كيتغين وهو اللي ما تقيت كيارك عاود لكم ماروتن طرد الوالدين لكم تاغون سنت غمي تيغونو شو كيغوانا ماري واني قاعد جماعتي الفلزيت
مباشرة. الثمن الرئيس كي يغطزين ورات نتمنت ورات نمن غن كي يقدر يطوق تميد من لأن غوان اللي فايت تدافع مدنغ الدولة وليدي سيماغن شاوك دي سنين كلينكي غير سكواسنا نانيت غماس نتزنيت غرامبا غوراس ولمين شوكا دي سن غيسم كلا سولني غاس المنافقين وانا كون يدوفان غير هاد الشتامي تلكم الكيسيال العادات تلكم ما قلت نتقمي تلكم نتغمانو تلكم الوالدين تلكم يتغوصا الوريكي ناك ما يتونا نام تسول تاشكيم تدروم غير شي هاتي غطا هو انا طمايان تانا تيزكا يقبي طماي طمادون طايا تيموري جلسنا يقلون البنسير غير نشرح غيس النير ما يكان السبب زوار نتا ماغت نتا السيد هادي وكا يقتنع سمايا شكون علاه هي ونسرت بصحتو غير ني قال قناع نس نكي غير نعشر تسنختي واحد الخبر نس السيد هاد لي شايتيني نتا يكان ضامي يسكريف عليه دركاتي ني غاسكي فكيه يا هو اليوم ديا يفلكي اساسي الطرحي مراتي حتى وليتي نرسن شكون ساري ريد كاملي دا يلو حدا يا الكومونتير يناقيس هاد الاستجواب من السيدات غير المكان الفلاني ما سينا فول البنسير اودي الله يهديك سي البنسيري متعرف لا سنيت انا كيعجبني شكون سولي اللي يدين كراكيناها انا الا اللي تين توري لي وثانيا ولا تركيز ولا يسولف الماركه نهائيا قال لي كلي زورناها السيدة نتصنت غنكيدير نكيسغي ما بدي سيسر لي شي جواب زوج نتا غاني دير اخرى شكون غير ثلاثة الاذاعات ولا القنوات غيا كانت زوج استوديوهات غني اللي استنى تا البنسير عمر غلياسي فابر غوت هاكي بالغوت دي جوي تا البنسير درس قوز غيد قوز غبوله غايد لي تاكم انا قوز غبوله غاد تاكم ماري البنسير الحاج حماد الريح عمر بالغوت عمر يجيوي سدي قوزي غبولايا انا نقول نتا البنسيرت امورا تنبضو كراد نوري لا اما نتا البنسيرت قوزي غبولايا مارق لي انا مارق درت البنسيرت قوزي غبولايا دا مو يجاوينزم يا نفهم ايوا ادي السببنس هاتي النير ما تيجان ولات توكان يا المعجب يقايويس اللي قليم زنيت كاتيني يا معجب برقيه من بعد يك معجب بتحيتي في الايتو قياس ومردوق تبو قايم تقيس سي طرزقيس نورا تابرات تي مربخت لك موالي ري غاي زوارن دارت البنسات ماشي ورد غاي اللي سينا غوان غلو شي جواب اللي يسكر غوان بعد هادي قال كداب تنطن كلي شي جواب الناس ديخس غير نغلاس الكاروري يسكرخ فعلا غما غدغوان ديخسو قرام سكرخ نجيت تب سيد اللي يا اللي استجواب يا غناني سكرت ريت تاو ربما اشكو حتى تنضمن لي سينا إنا تنتو البنسيرينا تنتو غادينا جلان تاسو تنتو قيستا تنتينا تصغيك لي كانت تنتينا صغيك لي تقالت وتنتيني باش نتخا يودر تنتخا يجري ايوا إنايس سميتو إنايس يا اللي استجواب يسكرت إنايس تخدم خت فراوت تاوية الوقت سين زكان كش نخسيرك دارو البنسير ني غاسايا تمصطاد ني خراو ماركيا مزغي قلت الرباب ني غا ماركي ناي يشجعي ما خزالي غي حتى دا قلتيني الدور هادي غواد غير الاستجوابات وإني غي كليز منها هاتي الاستجوابات لا في بعض القنوات ولا اليوتيوب قيس نتمدن السي ولي السماري يسقسا تيسكر غيا ديال البر يسكر غيا ديال يا نغوال يسكر غيا ديال نروبر زو نغوا الفيديو زو نغوا في زوج القنوات هان تسقسات الرايس ورتسين مانيرا تسقسي ورتسين مانيرا تسكتاري سقسا يجاوبو غيونس وراك يسمى ليك راك مانيرا ما حرا يسقسا ولا مانيرا يسقسي اشكون علاه زون دوكا نغوان زود وليتي سقسان يا وسويرة غلان وراك طفنا سوير لأنه وليني أنا معتقد الشيخ يفخاس الشيخ وريسني زلا هو نغدا مالي الروايسة ورد الهبالاي يفتو الشيخ يفازد راه كيف ولي مودن النير هاني غي يقع الصراع يختي غي السلور نزرين كنيسة
سيحيا تلحم ربي تملا ربي فلاس دو جماعة عبدو تاتا دوزون تيغويني يا وانا ويا ظنين غو حواش يقاول البسط يقاول الفراجت يقاول أروا فكي ربيات وينك يساولينك في الحرب الخليج ما غاودي تسرتي تسلك السياسة الجنس ولا يكشني تينت مازال تبغي السناج ما يكشني يتسرتي نبرا الخليج ما تزايوين الخليج سدارنا غنكني ما تيدي وين سدارنا ورجو فلاش يساول الغواني كان تيفرغي وضو ورجو يساول تزود غاين باش تابيت يوم كساي قلين أمي جاهل لا يفقه قولان أيتني تاتي الله يهديك نكي كليسني أنا ربي الرئيس كل يعني قالوا منهم غنيت وتحصاد وكيف ضد النص وهو إنما الحبق ولا تنيجيغ أو كان الرئيس ركي غاية تنين كيسكرق فعلو في غير غني غير هاتي تسندي سوري ولا شكون تطورني بي والو ما يغنورني بي والو واش كيطور ما يسكر والو ما نزل نتيجة ما نزل هو والو غير هما أيا سنفو سنفو عافاك سنفو تشتغل سنفو وكيعجب هاد لي تينيغ هذا هو سورة النط هذا هو سورة كشنت نت كيت غير معجبين واللي زوارنين راه يتنط اللي داعا ارتسكارت ارتينيت تقول لي اودي الله يهديك غاك دروش كي غاد كله اللي تينا كيف الخاطر صاحبي تي صافي تقنتي مزيان نكلق الناس والو كاين هادو داري السوق ورق راك جوبغ ولكنه يخصك في غلوقتنك جوبغاك سرسغاك تيبقى غي كيسكل النقط على الحروف باش نفهم كليك عن الروايش ولا يحرايفين كلهم هاتي 10 نقولو 10 غير كيهداوين 10 غير عيساوين 10 غير هياضن 10 غير الروايش 10 غير البهالة 10 غير الأساتذة 10 غير المثقفون 10 غير المثقفون 10 السياسيين ولكنه اللي غوالو اللي غافقان وتسنغ والو ورتا ديوير الاخباري والو شكون حتى ربي قال لي الحاج زبيونس قال لي نسير ماشينا إن غياتي السنتك المفروض يدرك أنا خاطرني غينا كرا تيني ختيت خطر غينا كرا إن ختيت غير الفيديو غينا كرا نتوقف نار نسيليف ني غاسلي كان الحق اللي تنيت ولا ما رقنوني قلت شلوف نوينا إن دا أهنور ديموري قاسلي غيمي كنشان يسنسلم ورنكابر فيها نورات تيني غنكينا قال نقدت لوح الطيارات يعني كل ما كيتيني نكينا قال ناس هنور تقيتا 100 هذا اللي زوار تزيد تاس يخصى أنسم إزد إسدارس يا العداد ومال اللي غني شاري السيدة اللي فايت دافعها وسنفو يخصى يسم إسدارس هاتيني غاس تيرداو يخص ديان إلا داري خص دي الحولغ تسجلغ غار أوديو سو البورطابل تسجلغ نغ الكاسيت تسجلغ غامات السي دي الصحراء ندار الحاج علي والقصريات اللي غينا غصليغ مني غي تغلاحن اللي سجلوا يسار صليغ دني غيكان شيشة وفي الساق أسين مادنا دقصداغ سكورا ينا أويلا يقان السبا سماغنا تيكروين أصليغ دني غيكان شيشة وفي الساق سين مادنا دقصداغ سكورا ينا واللي كان السبا سماغنا تيكروين واللي دين خرنور نضوينات وريقيات في كناسة زوين تماضونت يا سيت نغوفوس يا لطيف غيكا دي هرشا يستقرنعا هاتي جاوب غي يجاوب اختالي غينا هاتي تلا الفيديو هاتي سجلت اختالي الصحراء الباهية نتزنيت فوغاك مزكيدة مرا يورو وضان ما الدراري اللي كيتسنن في الفلاح ولا تدواتين رزان نتا كيف في السمح ورجو غرين ختبح واخا يا الحرف ورجي فرخاني كي ورا سولي التيمين طيا اي ربي طمايط الشيطان طيا تيموريكي
السنت ما فور نريكات نبدرت العيبي ولا غيرونا دان غوريف كين القودي ولا الشلوح رادا غلما نغي موريكي الخير كسدد دخسوس نبدر الغربي ولا الحزين ناس نفتاليه كيساتيكي اخد انا سينا نميد بدرغ اقبل نسنس العيبي قام الفاميلا نصدي غير صد ضدي ايوا لا طيضني مرات لي تايا مارق القيمة د المداد والريقة مرياني الكمناصينا كشو اللي خلفدو كيطارر دازا كيسبيبي كيرمو غادي تكنزا هاتي الزريق تغل الفيديو اللي دري يقيرمو غادي تكنزا قلنا شدا دي غير تار تسوق القهاوي كغي تلعب يعني السنة تايا ركا فلاسي تركاز يحوشي بولي قامتي حوشي يقرر زعما عناتو درتي الزق كل حياة تايا ايوف يعني كان برا مكسا زود مكا دايا ندار فوت نص اريتني على الله ايا نداري الله يزرين سني لينا فوز ورقتي خاصة غير غير يتناز كان تايسن يوفان غير ورقيس سميتو الناس والله حق بابر الطفا غرفو دورا خسر زرر قاني لي غنهفتان السنق كلو ما داكيس انتي كان لعيب اي تقول نتختي لي غيسا ولاتي تني اختي داريات تقت ومرقن ثبتين شو كلو رسول الدوخ سختين رسول الدوخ سرقيتا البن سرت تحيد ردسو البدر غنطاطير زيد غايلو كلو مشى المعيار نطرزي ولا مليك الموت يغا غير زال الحديد ينغي يفرحها غاسما غاتكي ضرب بينا سكون نقاد إوا يغا كيف حتى نغيليات هاتو ريف ونيغان عقلي يغا معناوي غمار قايدو داسي ختان لي سينا نتا يفكت لي سينا ومدوكل السيدة يفكت يتحاحيت وراسي تفقل البنت راه غاسو مزريبات ايزرس يسكرا والي يقدان ولا يستافي يخفو لا يضرن ورطا فلاصاص لا راس لا يخفو لا يضرن اني غاونا يزرقو فوسي توك الحال يدو سيد بن دريس إنك هاتي بن دريس فينا البن سيريسا ولا هايك شم غانوض ورتسقدا تقت نزغيلي سينا غوانوض ورتوك يسقدا بعدا وليس قدا غير نديرينو البن سيري غلي استجواب هاد مجمع غير غلي استجواب غاسنين هاتي بن دريس فينا ما خزايو البن سير بن دريس يمون بدا ديدس إد بن دريس من واد كان بعدا هاتي ستة كاع كلو تروان الشيخ دريس ما قيسنيش يسجل قيس لبايه هاتي مسكين إلا نيسو الواي ميرمي الحماد اللي لا الخارج ديقلين الحاج عبد الله ايوا ما يسجل الحاج عبد الله ما كلش يزوار تسجل اما القمي وين الشيخنس ما يقال الشيخنس انت عبد الله ملا يقاسي فيك كنت يسجل قلت عمر تني غا كيسافر وليت نقالين كراز عمر غنزوط عمر يجيوي عمر برغوت عمر واهرو اما اللي كل زوارني عمرت عبد الله اللي غينا يزوز دو فلوس اي قلبازي سيحو كان ريكاتو لون ومثال يلون الرايس بالنواظر انت الداري تعلم لان اصلي غير ولي باس يكشف ربيع تنسى سبوغ مراكش يسقسات سبوغ الناس ما توالات ماشي غير نتا منا واسم كيسما كارن سقساو يا ضرني من الناس ما كان يوجدنا غير ربيعات كان دراري مزيد وانا والله اللي اختي الناس ما توالي الناس ولا مزوضين الناس ما نقيس الناس ما كان يفلاين الناس سميت الناس يسن الشيخ دريس الناس لا هذاك اللي كان غار رقن غير تهلا ورقا جغط قلت الرئيس يا جدار زيك صباح يا ويتي يباس يسيو الرئيس الناس الشيخ دريس وداتي رغم غديس وريكي والي رول ورسول يدي دارساس ويدا ضربو النواظر عطني الحمر بغاية لك كي نغنكي هذاك سوا غنكي في الثلاثينات ضرب عينات وريكي غيل وتاني يكون غانا غور كراكازي في القوتو ماري انتاش كدفيجي هادي تنيت رقيا غتصلي تفوق هي فعلا يوت بلاصتي وين الحلق تاع لا تقابلتنا رسمت كارتا غوريس الدار البيضاء يوت بلا باضا ماشي باضا هادي نتاينا غير شي جواب نبضا باضا الطفر ربيع نتا الرايسين يوت بلا رقيا اي باضا نشوفو تسديد ورتيبات الناس اجتكا لحاجة فيه نفس يعقوب كمنش كتقرقيا باش تيشكش منها البنسير الطاكسي غير الراديو بوهو كان وين المهم القوة انتفاوينها توري غتنتقصو فغاش كل الداري غير اللي سالا ولكن الجا عافاك اماس اللي كيعجبني بصحتك تاني راك تاني اللي كيعجبك سكرت هما القناة نكطا في التسط مش خلقيس كيا هنا كيعجبني نديس
وراك ناقشها وراك ناقشها نهائيا. اشكون غينا غايدي انا كيصح البيض الناس الله يعاون. وانا نتو فيدي السودا غاني مني داس بركيز اسني دماغ اوهو كنساين لا غادي يقول لي طغي غير السوق كله داري طغي ملي يدي سكرا وما رغي طاف من المعنى وريلي. ولكن كلشي الله يعاون كلشي طافي قدود نص كلشي طافي مكتفلي نص كلشي نقنينا غنسفلي ديال الربا بارساس نحطو نفرج نتصان نجمع نزري الدكان غير قديمنا اللي غير الراب ندوي لي غايلي رنفتو وبركة. كنا جاي تباتلو نور نطول تنميرت أريتي كليتيرن أرتا قسيت ديالن غير ريخا أركازا دايسني عافاك هاتي هاكي تعجبك غير كوري تعجب هادو تيري تتفلا تفرط